فزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء وكل أتوا داخرين وترى الجبال تحسبها صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع من جاء بالحسنة فله خير
بسم الله الرحمن الرحيم ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من وكل أتوه وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من وكل أتوه داخرين وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب
صنع الله الذي
وأمرت أن أكون من وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن وقل الحمد لله سيريكم آياته ما شاء الله وما ربك بغافل